السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ده يا شباب هيجمع لك كل اللي حصل خلال ال24 ساعة وال48 ساعة بكل التفاصيل وبكل الكلام أو كل المعلومات الصح اللي حصلت في اليومين اللي فاتت بدون أي لعب وبدون أي تلاعب في الكلام. دلوقتي إحنا امبارح شباب نزلنا فيديو قلنا فيه إن إحنا بنعمل زيادة أمان واحتياط، إن هو مش إعلان رسمي بس زيادة احتياط مننا، إن الموقع هيبدأ نقل بيانات وإن إحنا مش عايزين نفقد أي معلومات لينا وناخد احتياطاتنا إن إحنا ناخد سكرين شوت لكل المعلومات بتاعتنا. وفعلا بعدها بساعات بدأ نقل البيانات وانتشرت الصورة اللي هتتعرض قدامكم دي، إن الموقع بدأ ينقل من سيرفر لسيرفر تاني. ده ما تمش بإعلان رسمي بس استنتاج، وهثبت لكم بكذا دليل دلوقتي إن فعلا بدأ نقل بيانات. دلوقتي أنا وقفني تعليق عن الموضوع ده بالنسبة للأستاذ محمود عبد المنعم، طبعا كتب تعليق محترم أنا حابب إن أنا أقرأه معاكم. بيقول إن ده معناه إنهم كانوا مخزنين قاعدة البيانات على سيرفر، والسيرفر ده اتضرر أو حصل له اختراق أو عطل أو في دولة حجبت السيرفر ده، وإن هما بينقلوا قاعدة البيانات اللي فيها كل التفاصيل بتاعت كل حساب ومحتواه زي الإيميل والباسورد، المعلومات السحب والإيداع، كل المعلومات اللي أنا قلت لكم امبارح خدوها سكرين شوت دي فعلا بتتنقل لسيرفر تاني أو دولة تاني، يكون الموقع محمل على أكتر من سيرفر عشان ما يحصلش الكلام ده ويطلعوا من المشكلة دي. واللي مش فاهم معنى سيرفر، هو بيقولك إن هو سوبر كمبيوتر بيكون بحجم زي مثلا بيت كبير جدا، بيكون فائق السرعة وعالي التخزين، زي مثلا يعني قاعدة بيانات كبيرة جدا بيتم إن أنت بتحفظ فيها المعلومات ما تضيعش منك. هما بيكونوا يعني حوار السيرفر ده اللي عايز يقرأ عنه أكتر بتفاصيل يقدر يبحث في جوجل ويتمعن كده فيه، احنا بنحاول نختصر على قد ما نقدر الكلام ده. فده كان تعليق الأستاذ محمود. ثانيا بقى أنا امبارح فتحت موقع، قرأت الموقع بكود ال HTML اللي هو البرمجة. لقيت إن مكتوب إن الموقع بدأ نقل معلومات من يوم 11/4/2019، دي بداية افتتاح الموقع زي ما قلنا قبل كده 11/4/2019. بيقول لك إن الانتهاء وتاريخ التسجيل 2015 والكلام ده احنا عارفينه، لكن يجي النقطة هنا إن last update، إن آخر تحديث حصل يوم 22/7 بتاريخ 13/30، يعني الساعة 1:30 بتوقيت لأ 3:30 بتوقيت مصر، يعني 1:30 بالتوقيت العالمي، يعني بالظبط من خلال ساعة. الموقع شغال، أنا متابع من امبارح الدومين ده، الموقع شغال من امبارح كل دقيقة تقريبا تحديث. في دليل تاني أنا هثبت لكم إن فعلا الموقع بدأ عمليات التحديث. الشباب بعتولي إن هما كلموا الدعم الرسمي قال لهم إن دي مشكلة فنية، وإن الموقع حاليا بيعمل أبجريد أو بيعمل تحديث عشان يحسن الحملات الإعلانية الجديدة اللي هتتنشر. يعني الموقع دلوقتي شغال على إنشاء قاعدة بيانات وتحديثها ونقلها عشان هيبدأ يعمل حملات إعلانية جديدة. بيقول لك إن الموقع احتمال يكون عند بعض الناس ما يفتحش، لكن إحنا بنحاول نعمل كل اللي نقدر عليه عشان نخلص الصيانة دي على قد ما نقدر بسرعة، وإن إحنا آسفين على أي إزعاج. الكلام ده كان الصبح، ده أول دليل إن الموقع فعلا بيعمل تحديثات وبيعمل نقل بيانات زي ما ذكرنا. تاني حاجة السكرين شوت التانية اللي بعتتلي، بيقول لك إزيك مرحبا، إن دلوقتي الحملات الإعلانية النشطة اتعمل لها بلوك، اتلغت، ومش معنى كده إن الفلوس السداد النقدي اللي هي قيد الانذار تتلغي، لأ مفيش الكلام ده. وإن دلوقتي إن الحملات الإعلانية هتبدأ تشتغل على الحملات اللي هي الميزانية الإعلان اللي ما اتصرفتش، يعني فلوسك اللي واقفة هيبدأوا يشتغلوا عليها حملات إعلانية جديدة بمجرد تشغيل الدومين الجديد. الدومين ده اللي هو سيرفرات الموقع أو قاعدة البيانات الجديدة. يعني هم دلوقتي بيخلصوا حوار الصيانة وإن هيفتحوا دومين جديد وسيرفرات جديدة عشان يبدأوا يكريتوا حملات إعلانية خاصة. وأكيد اوعوا تنسوا إن هم بيربطوها بالمنصة الجديدة اللي بتتكريت. ده كان دليل
رسمي من الموقع إن فعلا في صيانة وفعلا في حملات إعلانية هتبدأ تشتغل قريب. نقطة كمان إن الموقع نزّل بيان زي ما هاعرض قدامكم على الصفحة الرسمية بتاعته. البيان ده بيقول إن الموقع بيثبت كلامنا اللي فات اللي هو ما فيش أخبار جديدة، إحنا نزّلنا الكلام ده من يومين، إن الموقع حاليًا بيعمل حملات إعلانية جديدة ومنصة جديدة والكلام ده. المهم إن آخر نقطة قالها مهمة جدًا، إن الموقع هيبدأ يشتغل في خلال أسبوع أو قريب من أسبوع، وده تأكيد رسمي للكلام اللي انتشر الحمد لله رب العالمين، عشان الناس اللي قعدت تقول لك ما فيش مصدر، ما فيش دليل رسمي. الموقع بيتأخر في إن هو يعرض الكلام ده، بس الحمد لله إحنا كنا نبقى سابقين الموضوع ده. كده الموقع بيأكد كل الكلام اللي اتقال وكل الكلام اللي عرضناه بتاع الاجتماع كان كلام صح، وكان كان فعلا بدليل رسمي منهم، بس هم عرضوه متأخر جدا أو متأخرين عشان هم قالوا إن إحنا مش عايزين نعمل تحديثات أول بأول أو نعلن عن ميعاد محدد إلا لما نكون عملنا أو انتهينا من كل حاجة. فمعنى إن هم يحددوا ميعاد أسبوع أو في خلال أسبوع، ده خبر إيجابي جدًا، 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 لإن هُم ما كانوش أصلًا حابين إن هُم يعملوا أو يعلنوا عن تاريخ رسمي لحل المشكلة. فأتوقع إن هُم خلاص اتطمنوا أو بدأوا إن هُم يشوفوا إن الموضوع بدأ يتحل أو فعلًا اتحل، وهُم هيفاجئونا أهو خلال الأسبوع ده هنشوف تطورات كبيرة جدًا. كل اللي علينا نصبر. الناس السلبية يا ريت دوركم يهدى شوية، مش وقتكم خالص. لو لا قدّر الله حصل حاجة يعني وِحشة، يبقوا اطلعوا قولوا كلام وِحِش. لكن لحد الآن الموقع إيجابي جدًا، الموقع بيشارك كل حاجة بتفاصيلها، كل كلام اتنشر كان صحيح، ما فيش أي كدب في الموضوع، ما فيش أي إخفاء لأي حاجة. اتطمنوا وإن شاء الله خير. وفي شيء كمان هاعرضه قدّامكم، الموقع ده بدأ ينتشر اللي هو AI marketing ده موقع fake وموقع نصب. أنا عندي ناس سجّلت بحساب قديم طبعًا بتاعها، ما عرفتش تدخل على الحساب ده تاني واتنصب عليهم، والموقع خَد المعلومات دي كلّها. في نقطة بقى تالتة أنا حابب أعرضها عليكم، شوية معلومات كده عن الموقع. الموقع ده بدأ ينتشر إن هو بدأ كلام كتير عليه، فأنا دخلت يعني أبُص كده، لقيت إن الموقع بيقول لك 5.000.000 visitor في اليوم، بيقول لك 5.000.000 زائر في اليوم، 26.140.000 مشاهدة للصفحة في اليوم. بيقول لك إن الموقع بيكسب حوالي $80,000 في اليوم. آآ شوية معلومات تاني بسرعة كده هاعرضها عليكم، إن أكبر زوّار للموقع رقم 1 أمريكا، رقم 2 مصر، تحيا مصر، ورقم 3 روسيا، الجزائر، السعودية. بيقول لك هنا كمان إن تقرير الباك لينك عن الموقع، طبعًا إحنا عارفين إن في 3065 موقع مربوطين في AI marketing، وإن عمل الtotal backlink 2.500.000. 2.500.000 ده رقم ضخم جدًا. إيه الbacklink ده؟ باختصار جدًا وسريع جدًا، الbacklink ده عبارة عن ربط بين موقع وموقع. يعني أنا محمد عندي موقع، باحط link موقع تاني عندي، ولمّا حد بيدوس عليه ده يعتبر backlink، أو لمّا حد يدوس عند الشخص التاني ويتحول عليَّ ده يعتبر backlink. وإن عملية الback link دي بتساعد إن الموقع يترفع في ترتيب جوجل ويترفع محتواه، يعني الموقع بيبقى موقع ترتيبه أعلى. وإن فعلًا ده دليل إن الموقع فعلًا فيه مواقع كتيرة أوي مربوطة في AI marketing، والناس فعلًا بتدخل عليها وبتتحول. باختصار شديد جدًا هاقول لك يعني مثلًا AI marketing لمّا بتخش بيبقى عارض عنده store iHerb أو Walmart، كذا كده كذا براند كده لمّا بتدوس عليه بتتحول على الموقع، ده يعتبر الbacklink. فده دليل إن فعلًا في كمية backlink أو في عمليات ربط بينه وبين المواقع ضخمة جدًا، وإن دي مش عمليات وهمية. بيقول لك هنا إن الربح اليومي لأمريكا $43,500 في اليوم. ألمانيا لأ، روسيا 5.300.000، ألمانيا 3.700.000، مصر 3.100.000. وإن مصر خدوا بالكم من النقطة دي 4.000.000 تقريبًا مشاهدة للصفحة في اليوم، أعلى
نسبة فتح الموقع، يعني تقريبًا الواحد بيفتح بتاع 5، 6 مرات في اليوم، الشخص المصري أو العربي عمومًا بيفتح الصفحة حوالي 5 مرات أو 6 مرات في اليوم. طب إيه هيفيدنا الكلام ده؟ أنا بس حابب أعرض عليكم شوية معلومات زيادة إن أنتم تشوفوا إيه نظام الموقع أو إيه الموقع، المعلومات الجديدة اللي فيه. وحابب أقول لكم إن إحنا منتظرين إعلان رسمي اللي هو يوم 24 إن شاء الله في خلال يومين. أنا أكيد هاتكلم عنه بتفصيل بس أما أوصل لدليل رسمي زي ما وصلت لدليل رسمي بتاع الاجتماع يوم 17 وأنزل لكم كل التفاصيل. إن شاء الله بيتكلموا عن إيه. وإن شاء الله هنكون بنسبة الدعم زي ما أنتم عارفين يعني، وإن شاء الله وهنتكلم عن الموضوع ده بكل تفصيل وهنحلله إن شاء الله من وجهة نظري. ده كان ملخص الأحداث اللي حصلت في ال24 ساعة وال48 ساعة عشان ما حدش يتوه وما حدش يحصل له بس دربكة. وإن شاء الله أشوفكم يوم 24 أو لو في حاجة جديدة حصلت هبدأ إن أنا أتكلم عليها الفترة الجاية. شكرا.